إن زوجتك ابنتي وموكلتي شيماء على مهر قدره 30,000 دولار مقدم و 30,000 دولار مؤخر على سنة الله ورسوله. أريد زواج ابنتك شيماء لنفسي على المهر المذكور على سنة الله ورسوله. زوجتك ابنتي وموكلتي شيماء على مهر قدره 30,000 دولار مقدم 30,000 دولار مؤخر على سنة الله ورسوله. قبلت زواج ابنتك شيماء لنفسي على المهر المذكور على سنة الله ورسوله. والله شاهد على ذلك، والله خير الشاهدين. عليه التوفيق والقبول. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، افضل الصلاة واتم التسليم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا رب العرش العظيم، اللهم اجعل هذا الزواج زواجا مباركا ميمونا. اللهم اجمع بين العروسين على ما يرضيك، وحل بينهما وبين معاصيك، اجعلهما زوجين متحابين فيك يا رب العالمين، جنبهما كل طلاق وشقاق وفراق يا اكرم الاكرمين، بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير يا رب العالمين، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما.